السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا شباب طريقة زيادة الذهب عن طريق خدعة بسيطة كلش، ان شاء الله تعجبكم. اول شي نعمل ريفرش، علق على السلة، راح على ال break، execute، response، ننزل بملف ال data، نروح لكلمة اسمها gift، gift يعني هدايا. هناك عندنا مجموعة من الهدايا، يعني غير هدية. هذا الكود هو 30171، 30171. okay شباب، هذا الرقم الكبير وهذا الكود 30171 شكلها رأس السنة. نرفع ال break ونعطي execute، بعد ما نحتاج برنامج شغله. okay شباب، اهو نحيي هذا شكلها رأس السنة. فالطبع شباب شكلها رأس السنة، انا اشتريها معه 20، تنباع 120، وهي بالمتجر 120 الوحدة. اقول لهم يا شباب تنباع 120. هي هاي خدعة كلش بسيطة وقديمة، لكن لي هسه فعالة ما تنغلق. هسه راح اسوي واشوفكم الطريقة. هسه شباب، شباب الواحدة تنباع 120، يعني إذا عندك 1000 ترباية في 120 يعطيك 1,120,000، وإذا عندك أكثر ترباية يعطيك أكثر. مثلا أنا عندي 3000، 3200، شوفوا 3245 حرثاية في 120 تساوي، وشوف يعطيني 389,400. يعني ذا كل يومية تعمل لك قد كل يومية، فتعمل لك على مرة وثانية يوم تحصل، صار عندك بالأسبوع يجيك 1,000,000. الطريقة ناجحة وبسيطة وما ينراد لها أي شي. إن شاء الله تعجبكم الطريقة، وسووا لايك زائد اشتراك للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.